التريات ديال اليد اللي سولت عليهم بزاف راه جبتهم لكم ودرت لكم فيهم ثمن مزيان. بالنسبة للتريه الاولى عندنا هذه، بالنسبة للثمن غنديروا ليها ثمن مزيان. علاش؟ باش تبقاو تجيو عندي مديكو. الثمن ديالها نخليوها غير 350 درهم. كاين عندنا هذا الموديل الاولاني، وكاين هذا، وكاين هذا الموديل هذا، كاين الرابع هو هذا. هاد الربع هادو فين كيداروا؟ كيداروا في الدخلة ديال الدار، شي صالون صغير ديال ال fauteuil، صالون رومي، séjour. هاد الاربعة الموديلات غيجيوكم واعرين. وعندنا موديلات اخرين ديال بيوت النعاس، موديلات ديال الليد واعرين حتى هما نفس الاولين. هادو فيهم ثلاثة شعلات بحال الاخرين حتى هما. الشعلة الاولى كتكون بيضاء، كتكون بحال هكا، وكاينه شعله ذهبية، وكاينه شعله ثالثة كتكون شوية مجهده. هادو بالنسبة اللي بغيتي دير في بيوت النعاس حتى هما كيجيو زوينين، هذاك ديال القلب. وكاين هذا، فيهم عاوتاني اربعة الموديلات. الا بغيت دوز la commande ديالك من خلال رقم الواتساب ديالنا. بالنسبة للتوصيل راه فابور، توصلك قلب عاد خلص. ومرحبا بكم عند ليم ديكو. لوم ديكو.